ده بسكويت اللي بنحط فيه العسل اسمه البخت. بتاع كان بتاع زمان بس لسه شغال لي دلوقتي. حط فيه عسل، وهوريكي بقى نعمله ازاي. بنحط الدقيق بقى والميه وشويه المونه، شويه كربونات يعني. ونعجن بقى. بعد ما نعجنها آه، ده بنحط فيه العسل بقى، والتاجر بياخده يحط هو العسل وكده زي كده. لازم العسل ده ياخد غلوة والتانية. واللي بتغلي ليه بقى؟ عشان يجمد، يبقى حلو. لكن لو ما اتغلاش وانت تاكلي يغرق هدومك، يغرقك، يغرق ايديكي كده. بيجمد في البسكويته، تاكليه عادي، ما ما يغرقكيش خالص. لسه ليه زبون لحد دلوقتي؟ ايه؟ لسه ليه زبون؟ اه الحمد لله مستوره. اه زمان بتجيلي من كل حته. من الحاجات اللي مرتبطة بطفولة ناس كتير قوي. اه العالم بيقعدوا بيه يلفوا بيه بالعجله ويبيعوا ويبيعوا. بيقولوا ايه بقى؟ يقولوا البسكويت، بسكويت البخت، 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 البسكويت. ليه بقى اسمه بسكويت البخت؟ اه كان العالم الاول بيحط بيه جنيهات، جنيهات ويغطوها، ويغطوها بالورقه، والعيل لما ياخد بجنيه ممكن يلاقي جنيه، في عيل ما يلاقيش، فسموها بخت. سموه بخت بقى. وكان اول العالم بتحط بيه تفاح، مش كله. يعني الأطعمة مش بس عسل. ها؟ الأطعمة بتاعته مش بس عسل. عسل. مم. العسل يبقى زي كده بقى، كده اتغلى بقى. شوف بقى كده. كده جاهز يعني. اه شوف عامل الشكل عامل ازاي بقى. ما الصب بقى يبقى مية مية. لازم تحطه هو سخن. اه عشان ما كده كده هيجمد. مم. 5 دقايق هيجمد بقى، مش هيبقى ينزل بقى تقيل. لازم نتوصى بنواهي عشان هو الغالي علينا، صح؟ اه طبعا. كتر العسل عشان هي عسل. وتوصل نجلاء برضه. ونجلاء كمان، نجلاء دي بنتي طبعا. ربنا يخليك. ليه امال بقى ايه؟ نجلاء حلوة ليه بقى؟ بقول لك بنتي، بقول لك نجلاء دي بنتي. بس بتعالوا ثاني، بتعالوا ثاني، ان شاء الله. بتعالوا.